السلام عليكم، نهاركم مبارك وسعيد. راهي شميسه ما شاء الله. دخلنا لكاناستيل، هذا الباب تاع كاناستيل. كنا نحوسوا على la poste باش نخلصوا هذيك تاع اللي يدفعوا تاع صحاب ال BEM. Les postes كاع معمرين بزاف. هيا ضربنا دوره من جيت كاناستيل. L'entrée تاع غابة المنزه. مدخل غابة المنزه. بلاصة calme. كاع هذا الطريق عاود درنا ولينا درنا demi-tour. انا غير في نفس الطريق بصح من الجهة الاخرى. هادو c'est des promotions immobilières. هادو يطلعوا على الغابة، la vue على الغابة، يعني vue dégagée. هاي مازال كاين ال chantier بصح هاهي كاع فوق هنايا تطلع على الغابة. هاهي الغابة ثاني منا راهي تبان، يعني une vue dégagée. دوار بوجمعه ما شاء الله. استاذ في ال finition. Les annexes تاع السطاد. بالك نلقوا الغاشي، وبغيت نقول باش نكمل فيديو ربي ينجح لكم كاع وليداتكم اللي عنده شي اخ ولا بنت ولا في العائلة تاعي يفوتوا نهاية مرحلة اي كانت تاع sixième ولا BEM ولا الباك، ربي ينجحهم ان شاء الله. راه الغاشي بزاف بزاف، ما حبسناش même pas، ما حبسناش كاع خاطر الغاشي بزاف بزاف. بالك غدوه ان شاء الله الصباح نبكروا نلقوها شوية خفافت. رانا شفنا شحال من poste ماشي غير هذه. هنا نقول لكم ان شاء الله ربي ينجح لكم كاع وليداتكم وخواتاتكم وخوتكم. دمتم في رعاية الله وحفظه.